السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد الوصفة اسيوية كنديروها بالصدر ديال الدجاج. غادي تشوفوا يعني الماريناد ديال هذا الصدر كيفاش كنديروا ليه، وغادي نقدم معكم هاد الوصفة مع واحد الارز كنديرو ابيض. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفة وننتقلوا للمقادير والطريقة. Bonjour à tous, aujourd'hui on va faire une recette asiatique, le blanc de poulet mariné d'une façon magnifique. Donc on passe aux ingrédients. غادي نحتاجوا لهاد الوصفه البنات. دونك عندي هنايا الصدر ديال الدجاج قطعته بهاد الطريقه هادي. Voilà. Donc j'ai besoin du blanc de poulet que j'ai coupé comme ça en dés mais un petit peu plus grand. Donc عندي هنايا واحد المعلقه كبيره ديال الخل بالزاميك. الا ما عندكمش البنات الخل بالزاميك تعوضوه بالخل، يعني الخل العادي اللي عندكم ماشي مشكل. دونك جي une cuillère à soupe de vinaigre balsamique, j'ai une cuillère à soupe de sauce de soja. عندي واحد المعلقه كبيره ديال صوص صوجا، وعندي هنايا واحد نص كاس ديال عصير الليمون كيعطيه واحد اللذه ما نقول لكمش البنات. وعندي هنايا واحد المعلقه كبيره ديال زيت السمسم ديال الزنجلان. Et donc j'ai un demi-verre de jus d'orange, une cuillère à soupe d'huile de sésame. عندي هنايا واحد شويه ديال الجنجبر الزنجبيل اللي غادي نحكو، وبيان سور البوافر. دونك دابا غادي نخلط هاد المكون الزنجلان حتى الاخر البنات. دونك لي غرين دو سيزام سي بور لا فان. غادي ندير هذاك العصير الليمون في البيض ديال الليمون ديال الصدر. غادي ندير هذاك الخل. دونك جي مي مون جو دورانج، le vinaigre balsamique, la sauce soja. غندير هذيك صوص صوجا البنات. غادي ندير زيت السمسم، l'huile de sésame، وغادي ندير واحد شويه ديال الفلفل. donc je vais poivrer. Le sel je mets pas parce que comme j'ai la sauce de soja, je regarderai après si j'en ai besoin ou pas. La sauce de soja est déjà salée. عندي لا صوص صوجا مالحه البنات. نشوف الا كان خاص الملح عاد غادي نزيد. غادي نحك شويه ديال الزنجبيل هنا. دونك جو râpe mon gingembre. Vous allez voir, franchement j'adore les recettes asiatiques parce que c'est riche. C'est pour ça j'en fais souvent chez moi. كنحماق البنات، كيعجبوني يعني الوصفات الاسيويه انها غنيه الصراحه، ويعني وفيها كل ما هو صحي. دابا غادي نخلط كل شيء، نخلط هاد المكونات هادو، وغادي نخلي الصدر ديال الدجاج ديالي يدير في هاد لا ماريناد واحد نص ساعه. دونك جو في ليسي mon blanc de poulet mariner pendant 30 minutes. Et comme j'ai dit, donc je vais préparer un riz que je vais présenter avec ce blanc de poulet. Ça rime bien le riz avec cette recette. D'abord غادي نخلي الصدر ديال الدجاج ديالي البنات، غنخليه يعني يترقد واحد نص ساعه. نتوما البنات الا عندكم الوقت ودرتوه يعني قبل قد ما ترقد قد ما كيكون احسن. غادي نسدوه ونخليوه في الثلاجه على ما نوجد الغي ديالي الرز ديالي البنات. بالنسبه للارز ديالي البنات اللي كيفاش غادي نصاوبو، عندي هنايا 2 كيسان ديال الرز كندير لهم 4 كيسان ديال الماء، وعندي هنايا واحد الضامه ديال الخضره. من الاحسن تستعملوا الضامات د الخضره البنات. عندي هنايا واحد الورقه ديال سيدنا موسى. Donc pour mon riz, j'ai 2 verres de riz, le riz lent de préférence. J'ai un cube de légumes et j'ai feuilles de laurier. Donc pour 2 verres de riz, je mets 4 verres d'eau. وغادي ندير البنات عندي هنايا الزبده ديالتي البنات كنطيبها.
الزبده اللي كنكون ديجا طيبتها. دونك سي مون بور كومون دير بور que j'ai déjà fait cuire pour enlever le lait. Je préfère comme ça pour mon beurre. غادي نديرو الزبده ديالنا تذوب. من الاحسن البنات الزبده، من الاحسن البنات الزبده ملي تشريو الزبده شريو يعني بالكيلو هذا وطيبوها باش كتحيدوا ليها داك الحليب. هذاك الحليب يعني في حقيقه ماشي صحي. كنديروا الرز ديالنا بسم الله. دونك جو مي مون ري. بالنسبه للمكعب ديالي غادي نحكو. دونك جو راب مون كوب. هذا الرز كيجي غتشوفوا البنات كيجي روعه بحال يعني بحال الا راكم فورينو. لان ملي غادي ندير الماء صافي ما غاديش نبقى نحرك وغادي نخليه على عافيه مهيله حتى كيشرب داك الماء. دونك غادي ندوزو في هذيك الزبده وفي هذاك المكعب. يعني طريقه سهله ولكن الرز كيجي روعه. جربوه ان شاء الله. انا ديجا رفيت ليا درت لكم واحد الوصفه ديال الارز في الاول ديال القناه ديالي. الارز في الفرن حتى هو كيجي روعه. دونك جافي ديجا في une recette du riz au four qui a été vraiment appréciée. Donc والرز صراحه البنات ما كرهناش نبقاو ناكلوه. نورمالمون خصنا ناكلوه كل نهار يكون في الوجبات ديالنا. اسيويين عندهم الرز ديما في الطبق ديالهم. غادي نخلي الرز ديالي شويه يتشحر ونعاودو نرجعو. دابا البنات يعني كندوزو الرز ديالنا في ديك الزبده وفي داك المكعب باش كياخد يعني كل حبه كتاخد داك الزبده ديالك كتخليه داك كيجي مفروق. دابا غادي نديرو الماء. دونك جي في revenir mon riz pendant 3 minutes. بسم الله. واحد دونك كل كاس بجوج كيسان ديال الماء البنات. 3 غادي نزيد الماء. دونك البنات درت 4 الكيسان لجوج كيسان ديال الرز وكنديروا هذيك الورقه ديال الرند سيدنا موسى. دابا غنخلط دابا لان من بعد ما غاديش نعاود نقيسو. دونك جو في ميلونجي ان بتي بو pour que le jus de la durée prend tous les vertus du beurre du cube. Et après je vais plus le toucher et je vais le laisser cuire sur feu doux, vraiment doux hein, jusqu'à ce que le riz absorbe l'eau. كنخليوه البنات العافيه فريمون مهيله وكنخليوه هكذايا فوق عافيه مهيله حتى كيشرب لينا الماء والرز كيكون ديجا طاب لينا ان شاء الله. البنات غادي نزيد لهذا الدجاج ديالي دابا كنزيد له واحد معلقه حتى جوج معالق ديال العسل. باش كيجينا بحال يعني بحال كراميليزي البنات. خلطو مزيان. غنزيد له شويه ديال العسل البنات. Donc je rajoute 2 cuillères de miel. C'est ça l'astuce de cette recette. خلطو مزيان البنات وندوزو دابا ان شاء الله باش نطيبو اللحم ديالنا. Donc on va faire cuire notre blanc de poulet. البنات الارز ديالنا ها هو طاب نشف يعني صافي ما بقاش فيه الماء. كتخليوه حتى كينشف عافيه مهيله كيجي بهذا الشكل هذا. هانتوما حبه على حبه. notre riz donc il a bien absorbé l'eau le jus. Donc il est bien cuit. Ça m'a pris 10 minutes. Donc on passe maintenant à la cuisson du blanc de poulet. دابا البنات غادي نطيبوا الدجاج ديالنا. كنديروا الزيت. donc on met de l'huile. وغادي ندوزو باش نطيبوا
اللحيمات ديالنا البنات. نديروهم هنا. اهو يا حبايبي كنقلبوا الدجاج ديالنا. غادي نخليوه مع كاين العسل بحال الا كيتكاراميزيزا البنات. On retourne nos blancs de poulet et on va laisser jusqu'à vraiment dorer. كنخليوه حتى كيتحمر البنات مزيان. دابا من بعد ما حمرنا اللحيمات ديالنا البنات غادي نحيدوهم. دونك on va enlever notre poulet. كنحيدوه. بعد ما حيدنا البولي ديال اللحم ديالنا البنات، هذيك الماريناد فاش درنا اللحم غادي نديروها هنايا في المقله. بسم الله. دابا هاد لو جو هذا البنات حيت فيه العسل، غادي نخليوه حتى يتكراميليزينا شويه وغنردو فيه اللحيمات. Je vais laisser ma marinade de se caraméliser parce que comme il y a du miel et après je remettrai mon poulet dedans. هانتوما البنات كنردو اللحم ديالنا هنا باش كياخذ كاع دوك هاد الاكله البنات. والله الا تجربوها عرفتي كتجي غزاله، واحد المذاق فيها ما نقول لكمش. Donc je vais laisser mijoter 5 minutes et après on va passer à la présentation. غنخليه واحد 5 ديال الدقائق باش ياخذ هاد التعسيله هادي ونعاودو ندوزو باش نقدمو. دابا غادي نديرو واحد التقديم البنات كيفاش غنقدمو هاد الاكله هادي. بسم الله. Donc je vais faire une suggestion de présentation. هانتوما شوفوا كيفاش جا هاد اللحيمات هادو محمرين ذهبيين بديك العسيله اللي درنا ليها البنات. يعني ما شاء الله واحد الريحه طالعه منها ما نقول لكمش. غادي ناخذ شويه ديال لو جو لان هاد لو جو هذا ما نقول لكمش كيفاش كيكون، تاكلوه بخبيزه. ودابا كنديروا الزنجلان على اللحيمات ديالنا البنات. وغادي نديروا الروز ديالنا. Donc j'y mets les graines de sésame sur ma viande. ونديرو شليضه. العين البنات كتاكل، سمعتوني العين ما شاء الله كتاكل. هنايا دونك جي مي دي جون بوس que je vais décorer un petit peu avec ma tomate cerise. نديرو شي فجيلات. وها الوجبه هي هذيك الوصفه ديالنا الاسيويه اليوم كتجي هكذا. ما شاء الله نتمنى ان شاء الله تجربوها. هاد اللحيمات بهاد الطريقه البنات خصكم تجربوها، كتجي غزاله ما شاء الله. والرز ديالنا كيجي ساهل يعني في 10 دقائق راه واجد. والشليضه ديروا فيه يعني نديروا فوق منها شي فينيغريت. Donc mon plat asiatique aujourd'hui il est fini. J'espère que vous allez essayer la recette et surtout pour l'été c'est ce qu'il faut manger. C'est léger mais il y a tout, les vitamines, il y a tout ce qu'il faut. Donc j'espère que vous avez aimé. Si vous avez aimé n'oubliez pas de liker وما تنساوش البنات تلايكيو على الفيديو الى عجبتكم. في انتظار وصفه قادمه ان شاء الله. كنقول لكم الى اللقاء على قناتي. À bientôt et bon appétit bien sûr.